بيبي. بحب انا الحاجات الكيوت دي. اه، ده بيرتب الكوبايات بالحجم. ما شاء الله. ده عارف كله. لا دي غلط، دي رجع. عارف ما شاء الله. انت عندك كام سنة؟ ده كبير ده، ولا انت في الجامعة؟ في واحدة ناقصة بيدور عليها، مش لاقيها. حاسس ان مستوى ذكائه اعلى مني. تقول له انت عارف كل حاجة، هو عارف فعلا. الكمبيوتر ساينس صعبة. ايه الموضوع؟ ما شاء الله. ما شاء الله، الواد خلص متفوق. هاتوله بقى نص فرخة او حاجة. ده مش طفل. طفل. هو بيقول لي بابا انه دايما يبقى عايز يبقى عنده دقن. يا حبيبي. هيشتغلوه اهو. هيحط له دقن ويعملوا قرع على سناب شات. حلو ده، انت هتروح المنتخب كده. زعل يا حبيبي. ما تخافش، هتروح المنتخب. جميل قوي. خطير. الله. ايه اللي قاعد على السلم ده؟ دبدوب؟ ما دبدوب على السلم؟ لا. الله، ده الكلب. ايه، راجع تعبان من الشغل ولا ايه؟ الدنيا بقى مشاغل، هنعمل ايه؟ صعبة. الله، زعلان، ده زعلان غالبا. الدراي فود خلص. طب حد يراضيه يا جماعة ولا حاجة؟ الراجل قاعد على السلم كده، ده يجيله اكتئاب كده. ايه ده؟ ازاي قاعد كده؟ اهو. اقعد جنبك عادي، اقعد جنبك نبص على الجنينة، ما فيهاش حاجة. ايه ايه يا جماعة؟ ده حقيقي؟ ده دبدوب؟ ده فيه بطاريات ده؟ ازاي يا جماعة ده ازاي قاعد كده وسايبينه؟ ده غلط كده. اهو. انزل تعال.